اهلا بيكم في فيلم جديد. فيلمنا بيبدأ بليلي وبنعرف انه ساحر محترف وبيبقى بيستعد علشان يبدأ العرض بتاعه واللي بيعجب كل الناس. وفي وسط ما العرض شغال بيدخل السكرتير بتاعه وبيعرفه ان الفريق بتاعه وصل، فبيقطع العرض وبينزل للفريق بتاعه وبيقول لهم على الميعاد اللي هينفذ فيه الخطة واللي هو 31 مارس. وبنعرف ان خطتهم هي سرقة 100 مليار روبية من البنوك الهندية. وفجأة بيقتل واحد من رجالته وبيقول لهم انه جاسوس وكان عايز يبلغ عنهم. وبنشوف حارس كباريه وبنعرف ان اسمه ارجي وبيكون بيمنع واحد انه يدخل، فبيضربه وبيهزقه قدام كل الناس. وبعدها بيقرر مدير المكان انه يرفضه. ولما بيرجع البيت بنعرف من امه انه فاشل ودايما بيترفد من الشغل، لكن بيقول لها انه لقى شغل في مكان جديد والمرة دي مش هيترفد. والصبح بيكون بينده على والدته لكن مش بيلاقيها، وبتكون سايبه له رسالة وبتقول له انها مسافرة الهند وهترجع بعد فترة وانها خبت عليها علشان ما يمنعهاش. وبنشوف بنت جميلة اسمها الايا اللي بتكون اخت الساحر ليلي، وبنعرف انها شغالة في مجال الازياء والموضة. وبنشوفها وهي بتتخانق مع المساعد بتاعها لانه شخص فاشل، وبتقول له ان الشخص الناجح بيكون باين على شكله، فبيسألها ازاي، فبتشاور له على واحد وبتقول له ده شكله يقول ان شخص ناجح، فبيقول لها ان ده ارجي السواق الجديد بتاعك. فبتستغرب وبتجري عليه لانه بيكون شبه حد هي عارفاه. ولما بتروح له بتقول له انت بابلو، لكنه بيقول لها لا، فبتقول له ارفع القميص لان بابلو كان عنده علامة في ظهره، لكنها بتكتشف انه مش بابلو. فبتهزقه وبترمي عليه المية وبتمشي. فبيزعل ارجي من اللي حصل وبيرجع البيت وبيقعد يكسر في الحيطة، لكنه بيخرج منها تليفون وبيكلم شخص بنعرف انه ضابط المخابرات الهندية، وبنعرف ان اسمه خان، لكن اللي بيرد بيكون شخص تاني وبيقول له ان خان طلع على المعاش وانا شغال مكانه. وبيكون الضابط عارف ارجي وبيقول له ارجي انه لو قعد اكتر من كده في المدينة هيتقبض عليه لانه اتكشف. فبيقول له هنعرفك المفروض تعمل ايه بس في الوقت المناسب. وبعدها بنشوفه وهو بيتواصل مع 5 اشخاص في اماكن مختلفة، واحد موجود في جنوب افريقيا والتاني في روسيا وواحد في مصر وواحد في فرنسا والاخير من الصين. وبيعرفهم كلهم انهم قدروا يوصلوا لبابلو. وبنرجع بالزمن من 2 سنين وبنشوف المخابرات الهندية وهي بتحاول تقبض على ليلي وعصابته لانهم عرفوا انهم عايزين يسرقوا كل الفلوس اللي موجودة في البنوك الهندية. وبنعرف ان الضابط المكلف بالمهمة اسمه خان وان المساعد بتاعه اسمه بابلو. وبنعرف ان بابلو هاكر محترف وبيطلب خان من الضابط يدوروا على بابلو لحد ما يجيبوه. ولما بيرجع خان البيت بتاعه بيلاقي بابلو قاعد فيه وبيقول له انا جيت لك بنفسي. فبيعرض عليه خان انه يساعده في المهمة بتاعته وفي مقابل ده هيشيل عنه كل القضايا بتاعته، فبيوافق وبيمشي وبيروح البار. وبتكون في واحدة تتخانق مع صديقها وبنعرف انها الايا، وبتروح له وبتقول له انها عايزة تتعرف عليه وبتعزمه على حفلة لاخوها ليلي. وبكده بتكون خطة بابلو نجحت وقدر يتعرف على اخت ليلي. وبيوصلوا للحفلة واول ما ليلي بيشوف بابلو بيقول له انا عارف انك شغال مع خان وانك هاكر محترف. وبنرجع لوقتنا الحاضر وبيكون بابلو بيحاول يهرب من البيت لكن بيكون في شخص بيحاول يقتله. وفجأة بتظهر الايا وبتضرب القاتل على راسه وبتقول له انا متأكدة انك انت بابلو. وبيفوق القاتل وبيضرب نار على بابلو وبيحاول بابلو يهرب وبنشوف انه مقاتل محترف، لكن بينضرب رصاصة قبل ما يهرب من الشباك، لكن بيكمل ويهرب ومش بيلاقي قدامه غير الايا يطلب منها المساعدة، لكنه بتقول له مش هساعدك غير لما تقول انك انت بابلو. فبيقول لها انا بابلو وبعدها بتهربه وبتاخده عندها البيت. وبيوصل فريق علشان يقتل بابلو وبيضربوا عليه نار، لكنه بيقدر يهرب هو والايا. وبينزلوا ياخدوا عربية من الباركينج فبيهجم عليهم العصابة وبيحاصروهم. فبتهرب الايا وبتسيب بابلو لوحده، لكن واحد من العصابة بيضربها وبيكون عايز يقتلها، لكن بابلو بيقدر ينقذها وبيضرب كل الموجودين. ولما بيحاولوا يخبطوه بالعربيات بيلبس كل العربيات في بعض. وبيرجع القاتل لليلي وبيقول له انا ما قدرتش اقتل بابلو، فبيسحروا ليلي وبيخليه يرمي نفسه من فوق السور. فبيدخل الضابط وبيقول ليلي انه هيقدر يقبض على بابلو، فبيقول له ليلي قدامك يومين بس ولو ما قدرتش تجيب بابلو انا هقتلك. وفي الوقت ده بيكون بابلو والايا موجودين عند دكتور علشان تخرج الرصاصة من بابلو، لكن الايا بيغمى عليها ولما بتفوق بتلاقي بابلو مشي وبتعرف انه راح حفلة، فبتروح له وبيستمتعوا ويرقصوا. وفجأة بيدخل رجالة ليلي وبيكونوا عارفين ان بابلو موجود في الحفلة وبيفضلوا يدوروا عليه. ولما بيشوفهم بيهرب بسرعة هو والايا وبيروحوا للمحطة، لكن الضابط بيروح لهم وبيدخل القطر لبابلو، لكن بابلو بيقدر يضرب كل الرجالة الموجودين معاه وبيقدر يرمي الضابط من القطر. وبينزل من القطر وبيشوف العصابة اللي كلمهم الضابط مستنياه، وبيعرفوا بابلو انه قاصد انه جمعهم كلهم هنا وانه كمان عارف انهم بيراقبوه. وبيهجموا عليه لكنه بيضربهم كلهم. وبيلاقي مارك بيهدد الايا بالمسدس وبيقول له لو ما سلمتش نفسك هقتلها، فبيطلع
بيطلع هو السكينة وبيحطها على رقبة ألايا وبيقول له أنا هقتلها لو ما بعتوش، وبتكون ألايا مصدومة، وبيكون مارك مصر إن يقتل بابلو لكنهم بيحاولوا يهدوه لأن ليلي مش هيسيبهم لو قتلوا أخته. وبيظهر ليلي وبيضربه بالنار، وبعدها بيضرب واحد من رجالة ليلي بابلو فبيغمى عليه وبيربطوه في القطر، وبيفضل ليلي يرمي عليه سكاكين زي اللعبة اللي بيلعبها في السيرك، لكن بابلو مش بيهتز وبيفكوه وبيقول له أنا مش هقتلك دلوقتي، وبيرمي عليه فتيل قنبلة وبيكون في حواليه قنابل كتير فبينفجر المكان كله وبيموت بابلو. وبيمشي ليلي هو واخته، وبيكون ليلي واخته بيزوروا قبر وبيكونوا فاكرين ان بابلو اتدفن فيه، وبيقول لها ان قرب ينفذ خطته بس من غير ما حد يحاول يمنعه. وبنشوف بابلو واقف من بعيد بيراقبهم وبيكون لسه عايش. وبنشوف ألايا وهي بتزور بابلو يوميا، وفي يوم وهي راجعه بتلاقي بابلو واقف قدامها فبتتخض وبتضربه وبتقول له انت كل شويه تعمل كده، واكيد والدتك بتخاف عليك هي كمان. فبيعرفها ان امه ميته من زمان وبيقول لها انا هعرفك الحقيقه. وبنرجع تاني بالزمن وبيكون بابلو واقف مع ليلي وبيكون عرف انه شغال مع خان، وطلب ليلي منه انه يخترق جهاز كمبيوتر المخابرات علشان يعرف هم عايزين يعملوا معاه ايه. وبيكون الضابط اللي شغال مكان خان موجود، وبيقول بابلو انه صعب يخترق الشبكه فبيهدده انه هيقتله لو ما فكش الشفره في نص دقيقه، وبيقدر يفكها قبل نهايه الوقت. وبيطلب منه انه يشتغل معاه وانه هياخد اكتر من اللي بياخده مع خان، فبيوافق بابلو. ولما بيخرج بتقبض عليه الحكومه الهنديه وبتهدده انهم هيقتلوه لو ما اعترفش هو بيشتغل لصالح مين، لكنه مش بيتكلم وبيعرف ان ده اختبار من ليلي. وبعد ما بيثق فيه بيبدا شغله، وبيكون عباره عن انه بيصمم العاب للاطفال، لما بيحملوها بيخترق الاجهزه بتاعتهم وبياخد كل المعلومات اللي تخصهم وتخص اهاليهم. وبيرجع بيته وبيكون خان موجود هناك وبيقول لبابلو انت اخترت الطريق الغلط وبعت بلدك واشتغلت مع ليلي. فبيعرض عليه بابلو انه يشتغل معاهم لكنه بيرفض. وبتساله ألايا انت بتعمل ليه كل ده؟ فبيقول لها علشان كان عايز يشتري بيت لاصدقائه وفعلا عمل كده. وبيقول لها انه لما راح البنك لقى موظف بيهزق ست كبيره لانها خدت قرض ومش بتسدد، والموظف بيتعصب عليها فبيضربه بابلو وبيروح معاها البيت، وبيعرف منها ان جوزها خد قرض علشان يفتح مشروع، وفجأة الفلوس كلها اتسحبت من حسابه وفلس. والشرطه قالت ان في هاكر سرق حسابات ناس كتيره ومنهم جوزها وما قدروش يعملوا حاجه. فبيعرف بابلو ان هو السبب في كل ده، وبيزعل اكتر لما يعرف ان جوزها انتحر بسبب بابلو. وهنا بيقرر انه يغير حياته ويسدد القرض بتاعها ويكمل مشروع جوزها، وبيطلب منها انه يعيش معاها. وبيروح بابلو الخان وبيطلب منه انه يساعده علشان يغير حياته. وبيرجع بابلو للشركه عند ليلي وبيشفر المعلومات كلها، وبكده مش هيقدر ليلي ينفذ خطته. وبيعرف الموظفين اللي حصل وبيحاولوا يقتلوا بابلو، لكن بيوصل خان ورجالته ويقتلوا كل الموجودين. وبنشوف ام بابلو وهي عند ليلي وبتطلب منه انه يوافق يجوز ألايا اخته لبابلو، وبيكون عارف اللي عمله بابلو فبيقول لها موافق. وبيطلب منها تكلم بابلو علشان يجي عنده البيت، واول ما بيوصل بيحاول رجاله ليلي يقتلوه، لكن بنشوف واحد من رجاله ليلي بيرفع عليه المسدس وبيهدده انه هيقتله لو ما سابش بابلو يمشي. وبنعرف ان بابلو ماسك عليه سيديهات، وبيقدر ليلي يخرج وبيتقبض على ليلي وكل رجالته اللي في كل الدول. وبيعرف بابلو ألايا ان كل رجاله ليلي هربت وانه لازم يخلص منهم علشان كانوا عايزين يعملوا كوارث في الهند. وفعلا بيقدر بابلو يخلص عليهم كلهم من غير ما حد يعرف مين اللي بيعمل كده. واخر واحد بيتبعت جهاز بلاي ستيشن عنده البيت، وبنعرف ان بابلو هو اللي صنعه، وكل ما حد بيضرب صاحب الجهاز هو اللي بيتوجع لحد ما مات. وبنشوف ليلي وهو بيعرف رجالته ان ام بابلو هتوصل النهارده ولازم يقتلوها، لكن ألايا بتكون سامعه وبتقول لبابلو يروح المطار علشان ينقذ امه، لكن رجاله ليلي بيقدروا يخطفوها. وبيعرف بابلو ان امه عند ليلي وبيروح بسرعه بس بيلاقيها بتعلمهم الصلاه، وبيقول له انه هيقتله النهارده. وبيسحر ليلي ام بابلو فبيقول له حلو انك عملت كده علشان ما تشوفنيش وانا بقتلك. وبيقتل كل رجالته، لكن ليلي بيمنعه يوصل له وبيسحره وبيدخله جوه اوضه بيكون فيها رجالته وبيحاولوا يقتلوا بابلو، لكن بيقدر يهرب منهم وبيدخل مكان تاني فيه قطع شطرنج، وبيقدر ليلي يحركهم علشان يقتلوا بابلو. وبعدها بيدخلوا ليلي مكان تاني وبيكون الجهاز بعيد علشان ينفذ الاختراق. وهنا بيقدر بابلو يوقف العد ويقتل رجاله ليلي، وبيقدر يخرج امه وألايا، وبيدي ليلي فتيل قنبله وبيقتله بنفس الطريقه اللي حاول يقتله بيها. وبيتجوز بابلو ألايا وبيعيش مع امه في نفس المكان. وبكده يكون فيلمنا خلص. ما تنساش تزورنا في القناة، هتلاقي ملخصات كتير للأفلام هتعجبك، وما تنساش تشترك في القناة، ولو في أي فيلم عايزنا نلخصه اكتبه في التعليقات. ومع السلامة.